السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة الباف الزجزاج أو زجزاج الباف. سهلة وبسيطة وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشتغل ايه بغرزتنا النهاردة؟ كل حاجة ممكن تحب تشتغليها بغرزتنا النهاردة. تعملي منها شال مستطيل، تعملي منها كوفية، طاقية، جوانتي، نعمل منها كمان بلوزة، كارديجان، فستان بيبي، جاكيت للبيبي، بلوفر للبيبي. كل حاجة ممكن نحب نشتغلها نقدر نشتغلها بغرزتنا النهاردة. غرزة مميزة وجميلة وبتدينا كمان تداخل في الألوان لو حبيتي تشتغليها بمجموعة من الألوان. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتي النهاردة هو 2 زائد 2، يعني بفضل اضاعف 2 2 2 2 2، وفي النهاية خالص بزود كمان سلسلتين زيادة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، ده سمكه، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. في البداية بسم الله بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. بدخل بالإبرة داخل الحلقة، بلف الخيط على الإبرة وبخرج من الحلقة دي. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان ابتدي اكون مجموعة سلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله 1 2، وارجع 1 2 1 2 لغاية ما بوصل لعدد كافي ابتدي اشتغل عليه. كده بكون اشتغلت 24 سلسلة من مضاعفات رقم 2، وبعد كده هزود سلسلتين 1 2. هسيب السلسلتين دول واروح لسلسلة رقم 3. بسيب كام يا بنات وتركزوا معايا؟ بسيب 1 2 وبروح لرقم 3. انا عندي على الابرة حلقة، بروح في الباك لوب من الحلقة رقم 3، سلسلة رقم 3، الحلقة الخلفية منها، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم. بدخل تاني معايا على الابرة حلقة، بدخل في الحلقة الخلفية من السلسلة اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم. وكل سلسلة بتقابلني بدخل بشتغل فوقيها غرزة حشو. في النهاية هيكون معايا 24 غرزة حشو. بكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر غرزة حشو فوق كل غرزة تقابلني. في نهاية السطر بنكمل مع بعض آخر غرزتين. دي كده غرزة، والغرزة الأخيرة بدخل وأسحب الخيط وهخرج وأغير اللون في آخر حلقتين. ممكن تشتغلي بلون واحد لكن مش هتديكي نفس النتيجة اللي ممكن تشتغليها بأكتر من لون. بقفل عقدة بداية وببتدي أسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، والف شغلي الناحية التانية. الخيط اللي احنا طبعا الخيط البداية بتاع اللون الجديد ببتدي اجيبه معايا في الخلف. اول غرزة بدخل واشتغل فوقيها غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد كده باخد سلسلة، وما تنسيش السلسلة دي لان في بنات كتير بيغلطوا في الجزئية دي بالذات وينسوا يشتغلوا سلسلة بعد غرزة الحشو الاولى في السطر التاني. بعد كده هروح للغرزة التانية على طول والف الخيط على الابرة وابتدي اشتغل غرزة باف مكونة من 3 لفات. انا كده معايا حلقة، لفيت الخيط على الابرة مرة، هدخل في الفراغ اللي جاي، هسحب الخيط وهخرج واسحب لفوق. تاني مرة بلف الخيط بدخل في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. تالت مرة بلف الخيط على الإبرة وبدخل نفس الفراغ، أسحب الخيط وأخرج وأسحب لفوق بالشكل ده. أصبح معايا 1 2 3 4 5 6 7 حلقات. هلف الخيط وأخرج منهم كلهم وأقفلهم بسلسلة. السلسلة اللي أنا قفلت بيها دي يا بنات هسيب تحتها فراغ، وألف الخيط تاني على الإبرة وأروح للفراغ اللي بعده وأشتغل غرزة ضغط مكونة من 3 لفات. 1 2 3، 7 حلقات. نلف الخيط ونخرج منهم كلهم ونعمل سلسلة. بلف الخيط على الإبرة، بسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده بف كده. 1 2 3 لفات. بيكون معايا 1 2 3 4 5 6 7 حلقات. بلف الخيط واخرج منهم كلهم واقفل بسلسلة والف الخيط على الإبرة، بسيب سلسلة من تحت وببتدي أكرر لغاية ما أوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. أعمل غرزة بف وبعد كده بقفلها من فوق بسلسلة وبسيب تحتها فراغ، اللي هي طبعا السلسلة اللي أنا قفلت بيها بسيب تحتها فراغ، بروح أشتغل في الفراغ اللي بعده غرزة بف. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بنشتغل اخر غرزة باف مع بعض. انا هنا عندي فراغ، بروح للفراغ اللي بعده. 1 2 3، بسحب الخيط من 7 حلقات وبقفل بسلسلة. هنا عندي السلسلتين اللي احنا كنا شغلينهم تحت بدخل فيهم زي ما احنا شايفين وبشغل غرزة حشو. طيب في غرزة الحشو دي هبتدي اغير اللون. بدخل هسحب الخيط وهخرج، هجيب اللون الجديد
بسيب منه مسافة وبلفه حلقة على الهواء وعقدة بتاعي. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. هرتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية. أول فراغ ببتدي أشتغل فوقيه غرزة حشو، وهاخد سلسلة ابتدي اروح اسيب غرزة الباف واروح اشتغل في الفراغ اللي بعدها، لكن مش هشتغل في الفراغ على طول هو نفسه، يعني مش تحت المكان ده، لا هنزل. فاكرين غرزة الحشو اللي احنا كنا سايبينها تحت؟ هلف الخيط وبدل ما ادخل في الفراغ ده هدخل في الفراغ الخاص بغرزة الحشو نفسها واشتغل غرزة الباف الجديدة. 1 2 3. معايا 7 حلقات على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم بالشكل ده يا بنات زي ما احنا شايفين، وبقفل بسلسلة. طيب وبعدين بعمل ايه؟ بردك بلف الخيط على الابره عشان اروح اشتغل غرزة باف. بسيب الباف دي وداخل الفراغ اللي عندي هنا مش بشتغل، بنزل لغرزة الحشو اللي انا كنت سايباها تحت بالشكل ده واشتغل غرزة الباف. 1 2 3. 7 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض، وبعد كده بقفل بسلسلة. تاني بكرر، هلف الخيط على الابره، بسيب غرزة الباف وباجي هنا عند الفراغ ده اللي ما بين كل غرزتين باف، وبنزل في الفراغ اللي تحته عند غرزة الحشو اللي كنا سايبينها. بكده لما باجي اشتغل بدخل وابقى رافعة المكان ده والمكان ده وكمان خيط البداية عندي على الابرة وابتدي اشتغل. 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم واقفل بسلسلة، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اشتغلت اخر غرزة باف، وباقي عندي هسيب بعد ما اخدت السلسلة بسيب تحتها غرزة الباف. هنا عندي الفراغ اللي فيه السلسلة مش هشتغل فيه دلوقتي يا بنات، هروح لغرزة الحشو الاولى واسحب الخيط واخرج. معايا كده حلقتين، هسيب بقى اللون الابيض وابتدي اسحب اللون اللي هو الكشمير، اللون الاول من على الحلقتين اللي عندي على الابر. هرتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية. فوق غرزة الحشو نفسها بشغل غرزة حشو، بعديها سلسلة، وبعد كده بروح اشتغل فين يا بنات؟ فاكرين بقى الفراغ اللي انا سبته؟ الفراغ الاول ده اللي انا سبته من تحت هو ده الفراغ اللي هبتدي اشتغل فيه غرزة الباف الجديد. 1 2 3. سلسلة، هلف الخيط على الابرة. انا خلصت في الفراغ ده، بجيب بقى شايفين الغرزة الباف اللي بالابيض ده بتاخرها كده علشان انا عاوزة الفراغ. شايفين بقى غرزة الباف دي؟ مش احنا كنا سايبين قبلها فراغ اللي هو سلسلة؟ بدخل في الفراغ ده زي ما احنا شايفينه يا بنات وابتدي اشتغل غرزة الباف الجديدة. مش بنزل من تحت الخيط الابيض، لا بنزل من تحت الفراغ اللي هو عند الخيط اللبني. 1 2 3. نفنش غرزتنا ونقفل بسلسلة، وبكمل بنفس الطريقة. الفراغ اللي هو قبل غرزة الباف اللي باللون اللبني هو ده اللي بشتغل فيه يا بنات. 1 2 3. اقفل غرزتي وبقفل بسلسلة، وهكذا بشد الغرزة باللون الابيض، هلاقي عندي فراغ تحت هنا عند اللون اللبني قبل غرزة الباف نفسها، ببتدي اشتغل في غرزة الباف الجديد لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكمل بنفس الطريقة. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت قبل اخر غرزة باف اخيرا، اشتغلت قبل الفراغ بتاعها اهو اللي باللون اللبني، خلاص اشتغلنا ايه قبلها. هنا دلوقتي عندي باللون الابيض هيتبقى لي هنا سلسلة وغرزة الحشو، ماليش دعوة بالسلسلة هسيبها دلوقتي، وهدخل فوق غرزة الحشو نفسها واشغل غرزة حشو. بس في غرزة الحشو دي ببتدي اسيب اللون كشميري وابتدي اسحب اللون اللي في الجهة دي عندي وهو اللون اللبني. برتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. فوق غرزة الحشو نفسها بشغل غرزة حشو، برجع اكرر تاني زي ما احنا شايفين. قبل الغرزة عندي اهو اللي باللون الابيض فيه فراغ، هبتدي في الفراغ ده هو اللي بشتغل فيه ايه؟ غرزة الباف الجديد. نرجع تاني زي ما احنا شايفين يا بنات اهو، ببتدي اتاخر الشغل بتاعي، بسيب غرزة الباف دي وبتاخر قبل الابيض. هنا هلاقي عندي اهو فراغ، بدخل واشتغل غرزة الباف الجديدة. 1 2 3 بالشكل ده. اقفل غرزتي واخد كمان سلسلة، هبتدي اسيب تحت السلسلة غرزة الباف الكشميري والف الخيط على الابرة. المكان المفروض اشتغل فيه اهو، لا مش ده المكان اللي بشتغل فيه، لو تاخرت شوية الغرزة هلاقي عند الابيض هنا في فراغ قبل منه
بدخل اشتغل فيه الباف الجديد، 1 2 3، وبكمل بنفس الطريقة زي ما انتوا شايفين لغاية ما بوصل لنهاية السطر، وبكمل بارتفاعي بنفس الطريقة. بتدينا زي ما احنا شايفين تداخل زي ما احنا شايفينه اهو في غرزة الباف كأنها زجزاج. هكمل لنهاية السطر وارجع لكم نشوف غرزتنا شكلها ايه مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت قبل اخر غرزة باف باللون الابيض، بروح بقى لاخر سلسلة عندي هنا، او اخر عفوا غرزة حشو. اخر سلسلة هنا بسبب ما اشتغلش فيها لاني في السطر الجديد هبتدي اشتغل فيه. اول غرزة حشو بقفل فوقيها بغرزة حشو، وابتدي اسحب تاني اللون الجديد اللي هو اللون التالت اللي احنا بنشتغل بيه. بيكون في نفس الاتجاه يا بنات، يعني انا كده بشتغل ب3 الوان، كل اتجاه بيكون فيه لون. بسحب غرزة سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. اول فراغ بشتغل فوقيه غرزة حشو، وبكرر بقى بنفس الطريقة زي ما احنا شفنا في كل السطور. بصوا شكل الغرزة بتاعتنا قد ايه جميل ومميز، وفي نفس الوقت سهلة وبسيطة. بكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شفنا السطور الاربعة احنا عملنا كده. اول سطر كان عندي اهو 1 2 3 4. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة. اتمنى تكون الغرزة سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.